واحد اسمه فينايل ألانين والتاني اسمه تيروزين. اتفقنا ان الفينايل ألانين ده اسينشال امينو اسيد، اما التيروزين ده نون اسينشال امينو اسيد being formed from الفينايل ألانين بنزيد سميناه مع بعض فينايل ألانين هيدروكسيد. اتفقنا كمان ان الاثنين ار ميكسد امينو اسيد. ليه يا جماعه؟ عشان بيدوا فيوماليت وكمان بيدوا اسيد واسيتيت، يعني ميكسد جلوكوجينيك اند كيتوجينيك امينو اسيد. ازاي اثبت لي؟ الفينايل ألانين ملوش في جسمي غير وظيفتين. الوظيفه الاولى انه بينتر في الاستراكشر اوف البروتين. الوظيفه الثانيه انه كان جيفن تيروزين. والفرق ما بين الفينايل ألانين والتيروزين ان التيروزين فيه OH، وبالتالي عشان احول الفينايل ألانين الى تيروزين هضيف OH ولا جاست O؟ قلنا ان الهيدروكسيليزز ار مونو اوكسجينيز. اجيب منين الاو؟ قال لك بدخل BH4 وادخل O2 واطلع BH2 وميه، يبقى دخلت كده O على الفينايل ألانين فاصبح تيروزين. الانزيم بتاعي اللي بيعمل كده اسمه فينايل ألانين هيدروكسيليز، وحولت BH4 اقول BH2. بس انا باستمرار عايز BH4 وكل BH4 بقى BH2، فعايز ارجع BH2 مره اخرى BH4. ده بمساعده النات BH وانزيم سميناه مع بعض BH2 ريدكتيز. حلو كده. كل الميتابوليزم بتاع الفينايل ألانين بعد كده ان ذا فورم اوف تيروزين. التيروزين بانزيم اسمه تيروزين ترانسامينيز يديني كيتو اسيد الخاص بيه اللي اسمه بارا هيدروكسي فينايل باروفيت، بانزيم خطير اسمه بارا هيدروكسي فينايل باروفيت هيدروكسيليز. بيعمل ثلاث حاجات: بيدخل O2 ويطلع CO2 ومحتاج فيتامين سي وكبر. اول حاجه بيعملها بيعمل اوكسيديتيف ديكربوكسيليشن للالفا كربون، يدخل O على CO طلع CO2. الحاجه الثانيه بينقل السايد تشين للكربونه الاقل. الحاجه الثالثه بيعمل هيدروكسيليشن في المكان الاصلي للسايد تشين ويحول البارا هيدروكسي فينايل باروفيت الى هوموجينتيسيد. الهوموجينتيسيد بانزيم اسمه هوموجينتيسيد اوكسيديز، او في الروايه الاخرى داي اوكسجينيز. ادخل 2 O واروح فاتح سيادتك الرينج. والهوموجينتيسيد اوكسيديز محتاج فيتامين سي واير، ويديني مركب مكون من مقطعين: ماليك اسيد مع اسيتو اسيتيك اسيد. الاثنين شابكين مع بعض فسميته مانيل اسيتو اسيد. والماليك اسيد فيه دبل بوند نوع حساس. لو بنزيم اسمه مانيل اسيتو اسيد ايزومريز قلبت الدبل بوند من سيس الى ترانس هيديني فيومارين اسيتو اسيد. بنزيم اسمه فيومارين اسيتو اسيد هيدروليز بيدخل ميه يطلع لي الفيومارين اللي هي الجلوكوز ويديني الاسيتو اسيد اللي هو الكيتون. اذا الفينايل ألانين وكمان التيروزين ار ميكسد امينو اسيد. قبل ما سيبنا الباثوي ده خدنا الامراض المرتبطه بيه. اول انزيم اسمه فينايل ألانين هيدروكسيليز ينقص يعمل مرض غايه في الاهميه يسمى فينايل كيتونوريا او BQ، او اسمها الثاني هايبر فينايل ألانين ديفكتيف انزيم فينايل ألانين هيدروكسيليز. الكوز جيناتيك ميوتيشن في الانزيم نفسه، او ممكن مشكله في الBH4 ديكريز في السينثيسيس بتاعه، او ديفكت في الBH2 ريدكتيز. لو جيناتيك ميوتيشن في الانزيم نفسه بسميها كلاسيك BQ. لو مشكله في الBH4 بسميها نون كلاسيك BQ. ايهما اكتر، كلاسيك ولا نون كلاسيك؟ نون كلاسيك، لان الBH4 required by other enzymes. زي بعد شويه هناخد حاجه اسمها تيروزين هيدروكسيليز اللي بيعمل الدوبا والدوبامين، والنهارده تريبتوفان هيدروكسيليز اللي بيعمل سيروتونين، وبالتالي الاعراض تبقى مور سيفير ان كيسز اوف BH4 ديفيشنسي. طب حلو كده. السيمبتومز ايه؟ 3 جروبس من السيمبتومز. سيمبتومز عشان في فينايل ألانين عالي، وسيمبتومز اسمها CNS سيمبتومز، وسيمبتومز اسمها هايبوبيجمنتيشن. فينايل ألانين عالي يبقى يزيد الابتيك بتاعه بايتابريت ويقل الابتيك في الاذر امينو اسيد، وبالتالي يحصل ايه؟ منتال ريتارديشن. كمان الفينايل ألانين يتحول لفينايل باروفيت ثم فينايل اسيتيت ثم فينايل لاكتيت، وكل دول ينزلوا في اليورين. والفينايل اسيتيت ضد اليورين كاركترستيك اسمها ماوسي اودر او ماستي اودر، كما بيطلع في الاسود ويدي الاسود برضه ماوسي اودر للاسود. حلو الكلام. كمان هيحصل CNS سيمبتومز منتال ريتارديشن،
وتاخر في الديفلوبمنتال مايلستونز بتاع البيبي، والمنتال ريتارديشن بيظهر at the age of 1 year. كمان هايبوبيجمنتيشن جنرالايز ولا لوكالايز؟ جنرالايز، بسميها فير كومبليكشن. ليه يا جماعه؟ عشان الميلانين بيتصنع من التيروزين والتيروزين قد، كمان عشان الانترميديتس بتاع الفينايل امين بتعمل انهبيشن للانزيم اللي اسمه تيروزينيز، وده اللي بيعمل الميلانين، فالميلانين بيقل فبيحصل جنرالايز هايبوبيجمنتيشن. هذا الديزيز بريفنتابل وتريتابل، وعشان كده بعمل حاجه اسمها ريتال سكريننج، يعني ادور عليه في الاطفال حديث الولاده. اقيس الليفل اوف الفينايل لقيته عالي يبقى اقول للام ما تديش العيان ده بريست ميلك، لا اديله سيادتك الميلك ده اللي هو بور ان فينايل امين وريشن ايه؟ من التيروزين. التريتمنت should begin من ال 7th لل 10th day of life ويستمر لغايه 8 سنين او better life long. علاج ايه؟ دايت بور ان فينايل امين وريتش ان التيروزين لو كان كلاسيك. لو كان نون كلاسيك نفس الكلام بس ازود معاه كمان ايه؟ بي اتش 4. كمان مستحيل اعمل ريستريكشن لفينايل امين، ده اسينشال امينو اسيد، فلازم اديله كميه صغيره عشان افويد الديفيشنسي بتاع هذا الاسينشال امينو اسيد. كمان اعمل كونتينوس فولو اب عشان اشوف استجابته للعلاج شكلها ازاي. حلو الكلام. تاني ديزيز سميناها تايروزينيميا، قلنا في تايب 1 وفي تايب 2 وفي تايب 3. تايب 1 تايروزينيميا نقص اخر انزيم اللي اسمه فيومرين اسيتو اسيتيت هيدروليز، وبيزيد الفيومرين اسيتو اسيتيت وبيحصل ليفر وكدني ديسفانكشن. كمان الفيومرايل ده يعمل الكليشن للدي ويعمل ميوتيشن وكانسر. تايروزينيميا تايب 2 نقص تاني انزيم اسمه تيروزين ترانس امينيز، اعراضه ابيثيريال دايما اعراضه مع الابيثيريال، فبيعمل كورنيال ايروجن وبالمو بلانتر كيراتوزيس. تيروزينيا تايب 3 اللي اسمها نيونيتال تيروزينيا اعرف بس الكوز ديفكت في ثالث انزيم اللي اسمه بارا هيدروكسي فينايل بايروفيت هيدروكسيز. قلت لك ساعات في الام سي كيو بيسمي تيروزينيا تايب 1 تايروزينوزيس، فكلمه تايروزينوزيس تعني برضه تيروزينيا تايب 1. دخلنا على الديزيز الثالث اللي سميناه الكابتولوريز، نقص في انزيم اسمه هوموجينتيسيت اوكسيز. لما يقل الهوموجينتيسيت اوكسيز يزيد الهوموجينتيسيت، ينزل في اليورين ويقابل الاير ويتاكسد لمواد تسمى كوينونز ليها دارك براون كلر، فاليورين بيداركنز اون اكسبوجر تو اير، ودي كاركترستيك للمرض ده. كمان هيترسب في الجوينت يعمل ارثرايتس، وكمان يترسب في الكارتج يعمل اكرونوزيس براونش ديسكلريشن للنوز وكمان للبيرس، ودي برضو كاركترستيك لهذا المرض اللي سميناه مع بعض الكابتولوريز. بعد كده دخلنا على الديريفاتيفز اوف التيروزين، قلت اول ديريفاتيف للتيروزين اسمهم كاتيكولامينز، وهم 3 دوبامين ونور ابنفرين وابنفرين. ازاي بصنعهم من التيروزين؟ بانزيم اسمه تيروزين هيدروكسيليز محتاج بي اتش 4 برضه كهيدروجين كارير بيديني الدوبا، والدوبا بالدوبا دي كاربوكسيليز يديني الدوبامين، والدوبامين بالدوبامين بيتا هيدروكسيليز يديني النور ابنفرين، يدخل سام يطلع ساع بقى عندي الابنفرين. يقول لك الكي انزيم بتاع هذا الباسوي دي مش في الكتاب اكتبها على الباسوي، الكي انزيم هو التيروزين هيدروكسيليز. لو زاد الكاتيكولامين تعمله ريفيشن، يبقى اكتب كده على التيروزين هيدروكسيليز انهبيتد باي الكاتيكولامين. لو الكاتيكولامين زاد بتعمل فيه باك انهبيشن على اول انزيم في الباسوي اللي اسمه تيروزين هيدروكسيليز. لو حبيت اعمل كاتابوليزم للكاتيكولامين بانزيم اسمه ماو، هناخد النهارده كده تاني ده مونو امين اوكسيديز، الابنفرين يبقى ميتانفرين والنور ابنفرين يبقى نور ميتانفرين، في الاخر يدوني في ام اي فانيلي ماندريك اسيد اللي ينزل في اليورين. وعشان كده انا بقيس الليفل اوف الفي ام اي في اليورين، وبي بشخص بيه ديزيز اسمه فيوكروموسايتوما، والفيوكروموسايتوما يعني تيومر في الادرينال جلاند. تاني ديريفاتيف سميناه الميلانين، والميلانين بيجي من التيروزين بانزيم اسمه تايروزينيز، والتيروزينيز محتاج كفر، ده انزيم محتاج كفر. والميلانين ده دارك براون بيجمنت في الهير وفي السكين وفي الايرس، يهمني قوي الديزيز بتاعه. لو ناس الميلانين مرض اسمه البينيزم، والالبينيزم ده جيناتيك ديزيز نتيجه ديفكت في التيروزينيز، ما عنديش ميلانين في الهير وفي السكين وفي الايرس، الشخص بيبقى البينو، بيحصل له سكين ألسر وسكين بير، ممكن
ممكن يتطور ويعمل كانسر في السكين. كمان بيبقى عنده فوتوفوبيا، وكلمه فوتوفوبيا يعني بلينكينج اور اكسبوجر تو السن، وبسميه عدو الشمس. حلو الكلام. كمان يا دكاتره دخلنا على ثالث ديريفاتيف وهو الثيرويد هرمون التي 3 والتي 4، ودول بيجوا من التيروزين فيرست باي ايودينيشن. على التيروزين احط واحد ايودين يبقى ام اي تي مونو ايودوتيروزين، واحده كمان دي اي تي داي ايودوتيروزين. بعد كده حاجه اسمها كابلينج رياكشن، واحد مونو مع واحد داي يدي تي 3 اسمه تراي ايودوتيرونين، واثنين داي مع بعض تترا ايودوتيرونين اللي هو تي 4. ممكن التي 4 يحصل له دي ايودينيشن، وده يا اما في الثيرويد جلاند يا اما في البريفرال تيشو، ويرجع للموست اكتف وهو التي 3. دول اثنين امينو اسيد غايه في الاهميه من الاروماتيك امينو اسيد، فينايل امين وتيروزين. النهارده ثالث اروماتيك امينو اسيد، واحد من اهم الامينو اسيد اللي في المنهج على الاطلاق. النهارده هنبدا الحصه بتاعتي بالتريبتوفان. لو حبيت ارسم التريبتوفان في رينج تسمى اندول رينج، والاندول رينج عباره عن تو فيوز رينج اسمها بنزين، شبكه كمان في رينج اسمها بيرول. البنزين مع البيرول شابكين مع بعض وعاملين الرينج اللي اسمها اندول. شابك فيها اهو CH2 CHNH2 COH، ده يا جماعه اسمه تريبتوفان. الرينج دي لوحدها بنزين، والرينج دي لوحدها بيرول، الاثنين مع بعض اسمهم اندول رينج. هو اسمه الفا امينو بيتا اندول بروبيونيك اسيد او المادة تريبتوفان. نبدا مع بعض رحلتنا في التريبتوفان. هو التريبتوفان اسينشال ولا سيمي اسينشال ولا نون اسينشال امينو اسيد؟ التريبتوفان از اسينشال امينو اسيد. ثلاثة اصحاب كذابين يتقابلوا فين؟ تحت شجرة هيستidine، شجرة تريبتوفان. فالتريبتوفان هو اسينشال امينو اسيد وبالتالي cannot be synthesized inside the body. طب هو جلوكو ولا كيتو ولا ميكسد؟ ميكسد بقى. يبقى هو ميكسد امينو اسيد. ميكسد ليه؟ كان الفينايل امين والتيروزين بسميهم ميكسد عشان بيدوا فيوماريت واسيتو اسيتيت. التريبتوفان ميكسد عشان بيدي الانين وكمان برضو اسيتو اسيد. ما تلخبطش بقى عشان امسكوه وتكسبين ورا. هو ميكسد ليه؟ عشان بيدي الانين، والانين لو تفتكر بيدي بايروفيت اللي بيدي جلوكوز، كمان بيدي اسيتو اسيتيت وده كيتون بادي. اذا هو ميكسد جلوكوجينيك اند كيتوجينيك. اثبت الاثبات عن طريق باثوي كبيره جدا ومعقده جدا اسمها ميجور باثوي فور التريبتوفان ميتابوليزم، اللي مرسومه عندك في البوكس الازرق ده ومشروحه ب5 6 7 باراجرافات فوقيها. الباثوي دي ملغيه. اي خدمه ملغي يا باشا. انا مش عايزك تعرف الباثوي دي، انا عايزك تعرف عنها 4 كلمات. عرفت ال4 كلمات كانك عرفت الباثوي. الرياكشنز بتاعتها لا، وصفها لا، مش عايز ده كله. انا عايز ال4 كلمات دول. اول كلمه الميجور باثوي فور التريبتوفان ميتابوليزم بتثبت ان التريبتوفان جيفز الانين اند اسيتو اسيتيت. اذا بتثبت انه ميكسد امينو اسيد. دي اول كلمه. الكلمه الثانيه في الباثوي دي التريبتوفان بيجيب النياسين، والنياسين ده فيتامين بي 3. اذا هذه الباثوي اللي ملغيه من علينا بتثبت ان التريبتوفان وده اسينشال امينو اسيد بيدي فيتامين اسمه نياسين. هنعرف بعد شويه فوائده ايه في الجسم. النياسين ده فيتامين بي 3. وكمان الباثوي دي بتثبت ان تحويل التريبتوفان الى نياسين requires BLB. requires ايه يا جماعه؟ BLB. for enzyme اسمه كاين يورينينيز.
دي حاجه كده من الباسوي، حاجه من ريحتها. يلا كاين يورينيز اسمه ايه؟ كاين يورينيز اسمه ايه؟ كاين يورينيز. الكاين يورينيز ده وده انزيم داخل في تحويل التريبتوفان لنايسين محتاج بيلي. كمان هذه الباسوي بتثبت ان التريبتوفان كان جيف فورمال تي اتش اف. الفورمال تي اتش اف عباره عن فورمال جروب اللي هي سي اتش او متشاله على التي اتش اف. وطبعا يعني غني عن الذكر ان اقول ان الفورمال تي اتش اف دي واحده من ال1 كاربون يونتس في الجسم. طب لو جمعنا بقى ال1 كاربون اللي خدناها، خدنا الالفا كاربون اوفيجلاسين تدي ميثيلين تي اتش اف، بيتا كاربون اوفيسترين تدي برضه ميثيلين تي اتش اف. لو تفتكر الهيستidine بيدي فيجلو اللي يدي فورم امينو تي اتش اف. كمان التريبتوفان بيدي فورمال تي اتش اف. الفورمال تي اتش اف دي واحده من ال1 كاربون يونتس في الجسم. يا دكاتره الميجر باثوي فور التريبتوفان ميتابوليزم تانجز جد مش عليه، يعني الحمد لله يعني هو باثوي رخم جدا فهو مش عليه، بس اعرف عنه 4 معلومات. الباثوي ده بيثبت ان التريبتوفان بيدي الانين واسيتو اسيد، يعني بيثبت ان التريبتوفان ميكس امينو اسيد. عن طريق هذا الباثوي التريبتوفان بيدي نياسين وده سيادتك فيتامين بي 3. وكمان تحويل التريبتوفان لنياسين بيريكواير بي ال بي عن طريق انزيم اسمه كاين يورينيز. ده انزيم في الباثوي. وكمان بيثبت ان التريبتوفان بيدي فورمال تي اتش اف ودي واحده من ال1 كاربون يونتس اللي في الجسم. يبقى قلنا اول كلمه انه essential amino acid فول ستوب cannot be formed inside the body. تاني كلمه انه mixed amino acid ليه؟ بيدي انين واسيتو اسيد. ازاي؟ عن طريق الميجر باثوي فور التريبتوفان ميتابوليزم اللي مش علينا، عرفنا بس عنها ال4 كلمات دول. ادخل بقى معايا في سؤال غايه في الاهميه ولا يخلو منه امتحان importance اوف التريبتوفان، او ساعات بيجي بصوره غير كده derivatives اوف التريبتوفان. يبقى importance او يا باشا اللي فوق ده شرح الباثوي. يعني بيقول لك التريبتوفان عن طريق انزيم اسمه تريبتوفان بايروليز يديني ان فورمال كانيورينين، ما هو شرح الباثوي فمش هنعرف. امسح خلاص؟ وبتعملوا ايه بقى في نص ساعه؟ مش بارد صح؟ بارد برود يا جدع. ايه اللي جنبك يا برود؟ ادخل بقى معايا. طبعا كده عليا الله يخرب بيتك. عازمك. والله ممكن. كملوا. حبيبي واتس دايم. يلا خلاص. ديريفاتيف اوف التريبتوفان. بص هم 5 ديريفاتيف بيجوا من التريبتوفان. اول ديريفاتيف بيجي من التريبتوفان هو النياسين. والنياسين ده فيتامين بي 3. النياسين ده فيتامين بي 3. طيب ازاي التريبتوفان بيتحول لنياسين؟ عن طريق الميجور باثوي فور التريبتوفان ميتابوليزم اللي مش عليه، اللي عن طريقها التريبتوفان بيحتاج البي ال بي وفي الاخر بيدي نياسين. والنياسين متفقين مع بعض ده فيتامين بي 3. وانا بصراحه معترض على الرياكشن ده. مين معترض معايا؟ ليه يا فندم؟ معترض خلاص انت بارد يا فندم زي فؤاد بالظبط. كلمه فيتامين معناها حاجه نوت سينثسايز انسايد. ما ينفعش الفيتامين يتم تصنيعه في الجسم. هو اسمه فيتامين في الاساس عشان ما بيتصنعش في الجسم. هو التريبتوفان ده مش في الجسم والتفاعل ده بيحصل في الجسم. طب ما انا صنعت النياسين في الجسم اهو، ازاي مسمي النياسين فيتامين بي 3 مع انه بيصنع؟ قال لك ان التريبتوفان اسينشال. فكأن التريبتوفان هو البريكيرسر بتاعه. فاكر ازاي؟ يعني مثلا انا باكل كاروتينويدز. الكاروتينويد في جسمي تدي فيتامين ايه؟ انا كده ما صنعتش فيتامين ايه في جسمي، انا كده خدت البريكيرسر حولته لفيتامين ايه. فهمت ازاي؟ فالتريبتوفان عشان هو اسينشال
امينو اسيد لازم اكله، اعتبرت النياسين ده فيتامين. انت عارف لو التريبتوفان كان بيصنع في جسم كان يبقى كده النياسين مش فيتامين، لكن التريبتوفان لازم اكله، ولما اكله في جسمي يدي نياسين، فكأن التريبتوفان هو البريكيرسر اوف النياسين. هو النياسين بيبدا بحرف ايه؟ ال فوظيفته ان بيدي كو انزيمز بحرف ال. واحد اسمه ناد والتاني اسمه ناد بي. الناد نيكوتيناميد ادينين داي نيوكليوتايد، والناد بي نيكوتيناميد ادينين داي نيوكليوتايد فوسفيت، والاثنين وظيفتهم في جسمي هيدروجين كارير، يعني يشيلوا هيدروجين. النياسين هو النيكوتينيك اسيد، هو النيكوتيناميد، هو البيلاجرا بريفنتيف فاكتور، كلهم حاجه واحده بس. فالنياسين هو النيكوتينيك اسيد، هو النيكوتيناميد، كلهم حاجه واحده، وبيدوا ناد او ناد بي اللي بيشتغلوا هيدروجين كارير. هناخده حاجه والله هتعلق، والله هتعلق، سيبوني هتعلق. لو ناس فيتامين بي 3 لو ناس بيحصل مرض اسمه بيلاجرا. جالكوا قبل كده؟ البيلاجرا بسميه ذا ديزيز اوف 3 ديز. ذا ديزيز اوف 3 ديز. اعراضه هناخدها ان شاء الله بالتفصيل مع الفيتامين، بس اعرف دلوقتي عشان الكوريوزيتي اللي عندك اعراضه 3 ديز. اول دي دايريا، قول يا رب. الثانيه ديرماتايتس، التهاب في الجلد. والثالثه ديمنشيا. عندكم ديمنشيا؟ فقدان للذاكره، بور ميموريا، دي موجوده دي اكيد. مش بقول لكم بلاجر؟ يبقى البلاجر هناخده بالتفصيل قدام ان شاء الله بالفيتامين، بس يعرف بيجي من نقص فيتامين بي 3 او نقص فيتامين بي 6. ليه بقى؟ عشان بي 6 ريكوايرد فور تحويل التريبتوفان ايه؟ لنياسين. فلو قل بي 3 او قل بي 6 يحصل بلاجرا، والبلاجرا ده في الاورال يقول لك يعني ايه بلاجرا؟ تقول له يا باشا ده ديزيز اوف 3 ديز، دايريا وديرماتايتس وديمنشيا. وده اول ديريفاتيف بيجي من التريبتوفان اسمه نياسين. تاني ديريفاتيف بيجي من التريبتوفان هو نيورو ترانسميتر هام جدا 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 في جسمي، يسمى سيروتونين. والنبي بلاش سيروتونين، ان دي بلاش يعني. سيروتونين. السيروتونين لو حبيت اتكلم عنه هتكلم في بوينت. الكيمستري بتاعه عباره عن ايه؟ قال لك عباره عن 5 هيدروكسي تريبتامين. طبعا في الاورال بيسالك ايه الكيميكال نيم بتاعه؟ 5 هيدروكسي تريبتامين. على فكره السيروتونين لازم تعرف انها نيورو ترانسميتر في جسمك، وبيسموه ذا هرمون اوف هابينس، هرمون السعاده. السيروتونين هو هرمون السعاده، هرمون اوف هابينس، عباره عن 5 هيدروكسي تريبتامين. شغال ايه؟ قال لك شغال في ان ام، فازو كونستريكتور ونيورو ترانسميتر، بيعمل هابيتس، وكمان ميدياتور فور البليتلت اجريجيشن. يبقى هو شغال في ان ام، فازو كونستريكتور ونيورو ترانسميتر، وكمان ميدياتور فور البليتلت اجريجيشن. بيطلع منين؟ قال لك والله فازو كونستريكتور ونيورو ترانسميتر، يعني بيطلع من نيرفس تيشو. كمان بيطلع من خلايا في الجي اي تي، احفظ اسمها ارجنتافين سيل. بيطلع من خلايا تسمى ارجنتافين سيل اوف الجي اي تي. وتو ليسر اماونت، في ليسر اماونت بتطلع من البليتلت وكمان من الريتنا. عشان كده هو ميدياتور فور البليتليشن. يبقى هو شغال في ان ام، فازو كونستريكتور ونيورو ترانسميتر وميدياتور فور بليت اجريجيشن. بيطلع مينلي من نيرفس تيشو، وكمان من الارجنتافين سيل دي موجوده في الجي اي تي، وليتل اماونت بيطلع من البليتلت وبتطلع من الريتنا. طب انا بصراحه عايز اعرف ازاي من التريبتوفان اصنع سيروتونين. انا هشرح البازوي دي بالفورمولا، بس الفورمولا عشان تفهم فقط لا غير.
يقول لك والله هرسم التريبتوفان ده عباره عن 2 رينجز اهو شابكين مع بعض، واحده اسمها بنزين والثانيه اسمها بيرول بالشكل ده، وشابك فيها CH2 CHNH2 COH. ده التريبتوفان. التريبتوفان عن طريق انزيم اسمه تريبتوفان هيدروكسيليز. لو قلت لك محتاج انزيم تقول لي مين؟ اسمه لا اللي في عينك بقى لا بي اتش 4. ما قلنا كل الاروماتيك امينو اسيد هيدروكسيليز محتاجين بي اتش 4. انا عشان اعمل هيدروكسيليشن التريبتوفان عايز او، اجيب او منين؟ ادخل بي اتش 4 و O2 واروح مطلع بي اتش 2 وميه، يتبقى ايه؟ او. اروح مدخل الاو على رقم 5 اللي اوريدي فيها اتش، يبقى ايه؟ يبقى فيها او اتش اهو. لازم 5 هو بيدخل على رقم 5. فيبقى عندي بالشكل ده سيادتك 5 هيدروكسي تريبتوفان. ده اسميه 5 هيدروكسي تريبتوفان. وطبعا سيادتك عارف ان البي اتش 2 بيرجع بي اتش 4 عن طريق الناد بي اتش بلس اتش، والانزيم سميناه ايه؟ بي اتش برودكتيف. وده ثالث واخر انزيم بيريكواير بي اتش 4. خدنا جميع الاروماتيك امينو اسيد هيدروكسيليزز محتاجه بي اتش 4. الفينايل الانين هيدروكسيليز اللي بيحول فينايل امين لتيروزين عايز بي اتش 4، والتيروزين هيدروكسيليز اللي بيحول التيروزين لدوبا ثم دوبامين محتاج برضه بي اتش 4. وكمان سيادتك التريبتوفان هيدروكسيليز اللي بيحول التريبتوفان ل 5 هيدروكسي تريبتوفان ثم سيروتونين برضه عايز بي اتش 4. طب انا عندي 5 هيدروكسي تريبتوفان عايز اخليه 5 هيدروكسي تريبتامين. هو ازاي الامينو اسيد يبقى برايمري امين؟ لا عيب قوي بصراحه. دي كاربوكسيليشن. يبقى الامينو اسيد بيتحول للبرايمري امين باي دي كاربوكسيليشن. ده اسمه 5 هيدروكسي تريبتوفان. عايزه يبقى 5 هيدروكسي تريبتامين، فلازم اعمل له دي كاربوكسيليشن. الديكاربوكسيليشن عن طريق انزيم مش سبيسيفيك للتريبتوفان، ده شغال على اي اروماتيك امينو اسيد، فاسمه اروماتيك امينو اسيد دي كاربوكسيليز. واي امينو اسيد دي كاربوكسيليز على السهم بي ال بي هيعمل ايه؟ يروح شايل السي او او دي في صوره سي او 2 ويحط الاتش على الالفا كارب اهو. طلعت اهو سي او 2. هيبقى عندي سيادتك اهو الاندول رينج، وهنا CH2 CH2 NH2 وهنا OH. المركب ده بسميه 5 هيدروكسي تريبتامين او بسميه سيروتونين. طلع منين السيروتونين؟ طلع من نيرفس تيشو وبالارجنتافين سيل وفي الجي اي تي وليتل اماونت من البليتلت والريتنا. اشتغل في النيرف فازو كونستريكتور واليورو ترانسميتر وكمان ميدياتور فور البليتلت اجريجيشن. طب سيادتك لو عايز دلوقتي اكسره ازاي؟ والله بانزيم انت عارفه اسمه مونو امين اوكسيز، بيعمل له اوكسيديتيف ديامينيشن، يدخل O2 ويطلع NH3. بص معايا ال NH2 دي تروح واخده H وتطلع في صوره ايه؟ NH3، فيتبقى هنا CH. ال CH احط لها OO فتبقى كاربوكسيل جروب بهذا الشكل. يبقى عندي الاندول رينج اهي في 5 OH وبقى عندي هنا CH2COH. بص اللي حصل ايه؟ انا دخلت O2 طلعت NH3. ال NH2 مع H تطلع NH3، اتبقى CH حطيت في النص O و O فبقت COOH وتكون المركب ده. المركب ده عايز اسميه، بص معايا، الرينج دي اسمها اندول. الرينج اسمها ايه؟ اندول. في رقم 5 شابك هيدروكسي جروب يبقى 5 هيدروكسي اندول صح؟ وكمان شابك فيها CH2COOH ده اسمه اسيتيك اسيد. المركب ده اسمه 5 هيدروكسي اندول اسيتيك اسيد او بسميه 5 هايا مش هايفا هايا 5 هيدروكسي اندول اسيتيك اسيد. جه منين الاسم؟ الرينج اسمها اندول. ورقم 5 OH يبقى هي 5 هيدروكسي اندول.
وشابك في الاندول اسيتيك اسيد، يبقى اسمه 5 هيدروكسي اندول اسيتيك اسيد او 5 هايا. الهايا دي الاند برودكت اوف كاتابوليزم اوف سيروتونين. امال الاند برودكت اوف كاتابوليزم اوف الكاتيكولامين اسمه ايه؟ انا مش بكلم نفسي، حرام عليكم. في ام اي. يبقى الفي ام اي الفانيلي مانديليك اسيد ده كان الاند برودكت اوف كاتابوليزم اوف ايه؟ اوف كاتيكولامين. لما كسر الكاتيكولامين كان بيدي في ام اي. لكن الهايا ده الاند برودكت اوف كاتابوليزم اوف ايه؟ اوف سيروتونين. لو كان الفي ام اي عالي في اليورين كان تيومر اسمه ايه؟ انا كنت براجع اليمين من شويه. فيوكروموسايتوم. فيوكروموسايتوم. لكن ساعات بيحصل تيومر في الارجنتافين سيل اوف الجيرتي. ساعات بيحصل تيومر في الارجنتافين سيل اوف الجيرتي. التيومر ده بسميه كارسينويد تيومر. اسمه يا جماعه كارسينويد تيومر. الكارسينويد تيومر ده لو حبيت اشخصه اقيس ايه في الدم؟ سيروتونين. او اقيس ايه في اليورين؟ هاي. يبقى يا جماعه التيومر اللي بيحصل في الارجنتافين سيل اسمه كارسينويد تيومر، او ساعات اسميه ارجنتافينوما. الاثنين صح. ما كلمه اوما يعني ورم في الارجنتافين سيل يعني ارجنتافينوما، فاسمه ارجنتافينوما او اسمه كارسينويد تيومر. ده تيومر في الارجنتافين سيل اوف الجي اي تي اللي بتطلع سيروتونين. طالما في تيومر يبقى في زياده في الاكتيفيتي، ففي زياده في السيروتونين. ولو حبيت اشخصه اقيس السيروتونين في الدم الاقيه عالي، او اقيس الهايا في اليورين الاقيه عالي. يبقى الارجنتافينوما diagnosed by increased serotonin in blood او increased higher in urine. معايا ولا مش معايا؟ طب اللي بيفكر، نفسي اشوف واحد بيفكر وبيفهم. صراحه تصدقني نفسي بصراحه يعني. يقول لك اكسبلين ورا الارجنتافينوما باللاجرا may occur. ليه اللي عنده ارجنتافينوما يجي له باللاجرا؟ عشان قول يا عمر. اعلي صوت. احسنت يا عمر. هو باين ان هو فاهم. كل التريبتوفان يبقى هو فاهم. هو فاهم الكلمتين دول. سيادة التريبتوفان ليه احد مصريين في الاسم. المصري الاول يمشي في الميجر باثوي اللي مش علينا وبيدي ناقص. المصري الثاني يمشي في الباثوي دي ويدي ايه؟ سيروتونين. طب دلوقتي في ارجنتافينوما يعني تيومر في السيروتونين سكريتنج سيل اللي في الجي. يبقى كل التريبتوفان اللي في الدم شفتت ناحيه تكوين سيروتونين، وما يتبقاش تريبتوفان في الدم اصنع بيه ناياسين، فيقل الناياسين ويحصل باللاتين. حد فاهم حاجه؟ يبقى السؤال ده كل سنه بيجي في الامتحان. explain why الارجنتافينوما باللاجرا اوكير. هقول as all tryptophan is shifted toward synthesis of serotonin and no tryptophan available for synthesis of niacin. فيحصل سيادتك باللاجرا. ازاي بشخص ارجنتافينوما؟ اقيس ايه في الدم؟ او اقيس ايه في اليورين؟ وهذا تاني ديريفاتيفز بالتريبتوفان اسمه سيروتونين. مره كمان اسمه سيروتونين. الكيميكال نيم 5 هيدروكسي تريبتامين. الامبورتنس بسميه هرمون اوف هابيتس. محتاجينه والله اليومين دول صح؟ جدا الصراحه. بعد فتح الغدير محتاجينه جدا يعني الصراحه. هرمون اوف هابيتس جدا بصراحه. يعني عامل لنا هابيتس ملهاش حل بصراحه. حلو الكلام. مش عايزين نغلط يعني الناس بتسجل انا عارف. بص ده بيغلط فيك كمان يا دكتور مش عارف ازاي. وظيفته في ان فازو كونستريكتور ونيورو ترانسميتر وميدياتور فور البليتلت اجريجيشن. حلو الكلام. بيتصنع ازاي؟ ده تريبتوفان. بنزين اسمه تريبتوفان هيدروكسيز محتاج بي اتش 4 هيديني 5 هيدروكسي تريبتوفان. اروماتيك امينو اسيد دي كاربوكسيليز هيديني 5 هيدروكسي تريبتامين اللي اسمه سيروتونين. السيروتونين لو حبيت اكسره بانزيم اسمه ماو مونو امين اوكسيز. ده اسمه معبر قوي. اصل التريبتامين ده برايمري امين بتاع التريبتوفان. مش هو برايمري امين؟ فكلمه برايمري امين يعني مونو امين صح؟ فهو بيعمل اوكسيديشن في المونو امين يبقى اسمه ايه؟ مونو امين اوكسيز. انت فاهم الاسم ايه؟
السيروتونين ده برايمري امين جيفن ديكربوكسيليشن، فهو بيعمل اوكسيديشن للمونو امين، فاسمه مونو امين اوكسيديز، يحوله الى 5 هاير 5 هيدروكسي اندول اسيتيك اسيد، وده نيورو ترانسميتر اهو، عملته من السيروتونين، عملته من التريبتوفان وسميته سيروتونين. ثالث ديريفاتيف بيجي من التريبتوفان يسمى ميلاتونين. يا اسلام اتوسل اليك يا اسلام، في فرق ما بين الميلانين والميلاتونين، وان انا عارفكم والله العظيم، حافظكم واحد وحافظ اللي بيحصل في الامتحان. سعاده الباشا الميلانين دي بيجمنت في الهير والسكين والايرس، وبتيجي من التيروزين. الميلاتونين ده نيورو ترانسميتر بيجي من التريبتوفان. دي قصه ودي قصه، الميلانين ده شيء والميلاتونين شيء تاني خالص. ايه الميلاتونين؟ ده نيورو ترانسميتر. ايه الكيميكال نيم بتاعه؟ ايه الكيمستري؟ خد عندك بقى، احفظ بقى. 5 ميزوكسي ان اسيتايل سيروتونين. طبعا تحفظ كل حاجه. 5 ميزوكسي ان اسيتايل سيروتونين. لما اشوف الصنعه ازاي بسالها 5 ميزوكسي ان اسيتايل سيروتونين. السينثيسيس بيحصل فين؟ قال لك بيحصل في الباينيال بادي، في الجسم السلوفاني. ده بلاقيه في اي غابه ده. فين مكانه ده؟ الجسم السلوفاني ده فين ده؟ في البرين. فين في البرين ده؟ فين في البرين؟ يورو جنب الكوربس كالوزا. فاكر الكوربس كالوزا؟ يبقى الجسم السلوفاني ده في البرين والمصر في البرين جنب الكوربس كالوزا. مهم في ايه؟ الميلاتونين. قال لك ده بيلفيت المود. يا سلام يا سلام. ده بتاع المزاج كله ده بيلفيت المود، ومسؤول عن الداي اند النايت ريزم. تلاقي كده في شهر الامتحانات، فاكره داخلين عليها اهو قريب اهو، الشهر اللي ما بيعديش ده، لو ساعات يعدي الشهر وانت بتذاكر يعني لا لو يوم كمان، دايما كده لو يوم كمان، دايما اليوم ده بيفرق معاك، مش عارف ليه. هتلاقي نفسك مظبط نومك، تنام كل يوم الساعه مثلا 11 12 وتصحى 6 الصبح، تنام 11 12 على طول مظبط نفسك. وفي شهر الامتحانات نفس الكلام، انت ظابط نفسك. خلص الامتحان وعدى اخر يوم امتحان، هنام بقى، عايش حياتي بقى، تلاقي نفسك 6 الصبح كل يوم بتصحى. ده ايه الهبل ده؟ ما خلصنا بقى خلاص، انا عايز اصحى العصر بقى، عايز اعيش حياتي كتير. تقعد لك حسبة اسبوع كده اليوم مش مظبط، لغايه بقى ما ايه تعيش حياتك بقى وتصحى العصر بقى. مش بيحصل الكلام ده؟ ليه؟ قال لك اصل المسؤول عن الداي والنايت ريزم الميلاتونين. هو اتظبط حاجه اسمها الفسيولوجيكال كلوك في جسمك، ساعه فسيولوجيه في جسمك. ده حتى كمان اللي بيسافر بلد بعيده فبالي توقيت يتعب جدا اول اسبوع. لما يكون فرق حوالي 6 7 ساعات كده زي امريكا مثلا، يتعب قوي لغايه ما شويه كده الموضوع ايه يتظبط معاه. اللي بيظبط الليل والنايت ريزم هو الميلاتونين. وفي القران بيقول ايه؟ وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. يعني الليل ده سيادتك معمول للنوم، والنهار ده ايه؟ للاكتيفيتي. بيحصل ازاي؟ يقول لك في ريسبتورز دايما متوصله ما بين الريتنا وبين البنيان الارضي. اول ما يجي الدارك سيادتك، اول ما يحل الظلام، الريسبتور ايه؟ تشتغل وتنبه البنيان البادي خلاص الليل جه، فيطلع ايه؟ ميلاتونين، فيعلي المود ويعمل ريلاكسيشن، وسيادتك تبدا ايه؟ تدخل بقى ايه؟ في النوم بس. سيادتك فتح الستاره، جه الساعه 7 الصبح، دخل اللايت يدخل على الريتنا حتى لو قافل عين سيادتك، وبالتالي يطلع الريسبتور برضه يشغل البنيان البارافيس. النهار جه سيادتك، يروح الميلاتونين ايه؟ يقل الميلاتونين، تبدا بقى تصحى من النوم. يبقى هو مسؤول عن الداي والنايت ريزم، وكمان مسؤول عن المود سيادتك. يعني ساعات ايه؟ تقوم من النوم الغزاله رايقه وتغني عبد الحليم وماشي في الشارع تصفر بقى سيادتك وبتاع، حاجه رايق كده، ميلاتونين عالي. ساعات تقول لك عفاريت الدنيا بتتنطط في وشي، ما تخلينيش
الميلاتونين ايه؟ قليل. مين فيكم عنده اخ اكبر منه؟ عندي صح؟ ما تخبيش انا عارف. اسمه ايه؟ احمد ده يعني ملتزم ولا مقضيها؟ يبقى مقضيها صح؟ مقضيها. طيب طالما احمد مقضيها هتلاقيه دايما مصاحب واحده زي الأب. طب عايزين هو وصاحبته كده يقعدوا قعده رومانسيه، هيروحوا كده كافيه للمهندسين محترم برضه زي الفل يعني. هتلاقي الكافيه ده ضلمه والترابيزه عليها شمعتين. يقول لك ايه القعده الرومانسيه دي؟ ليه دايما يا جماعه دايما القعده الرومانسيه على اضواء الشموع؟ يقول لك عشان دار فالبني الواد يشتغل ويطلع ميلاتونين والمود يعلى واحمد يقول احلى كلام. يبقى كل حاجه مرتبط في سيادتك. القعده الشاعريه دي لازم الشموع لازم يعني. ليه؟ لان الدارك بينيشيت السينثيسيس اوف الميلاتونين وبالتالي بيليفيت المود. عشان كده بدأوا دلوقتي يستخدموا الميلاتونين في علاج الدبريشن. يعني الناس اللي عندهم اكتئاب كتير صح كتير قوي صح موجود صح؟ فين الميلاتونين صح؟ بيبدأوا بنفس غالي قوي غالي. كام يعني 50 مثلا؟ بيستخدم في علاج الدبريشن. يبقى الميلاتونين مرة كمان ميلاتونين على فكره اسمه الكلينيكال ميلاتونين بس ده مش يعني قد ايه مستورد. قد ايه مستورد قليل قوي. الواحد بيقول رمضان لا بطل الدكتور ده. طب ميلاتونين ماشي كويس لا يا باشا. يلا هو يبقى حاسس ناس عندها استعداد للانحراف. يلا الميلاتونين الكيميكال نيم خلاص يعني 5 ميثوكسي ان اسيتايل سيروتونين. بيطلع منين؟ باينير بادي اوف ذا برين. وظيفته بيديت المود ومسؤول سيادتك عن الداي والنايت ريزم وبستخدمه كانتي ديبريسيف. ازاي طيب بصنع الميلاتونين؟ قال لك الميلاتونين بيصنع من السيروتونين. يعني ممكن من السيروتونين احصل على ميلاتونين. ازاي؟ قال لك اول خطوه اعمل اسيتايليشن. يعني ادخل اسيتايل كوين اللي هو CH3CO كوينزيم واروح مطلع سيادتك الكواش بانزيم اسمه اسيتايل ترانسفيريز. طب احط الاسيتايل فين؟ احط الاسيتايل على الان فيبقى الشكل كده. بص معايا اهو هنا OH وادي سيادتك البيرو رينج وCH2 CH2 NH COCH3. طب ده عباره عن سيروتونين بس عليه اسيتايل يبقى اسميه اسيتايل سيروتونين. طب الاسيتايل شابكه فين؟ شابكه في النيتروجين صح؟ فانا عايز اقول لك ان الاسيتايل شابكه في النيتروجين فاسميه ان اسيتايل سيروتونين. I think بقى انت عارف كويس قوي ازاي احول الان اسيتايل سيروتونين لميلاتونين. جميل؟ برافو عليك. فاكر ازاي؟ فاكر 4 ان اسيتايل سيروتونين تو ميلاتونين. يبقى بيدخل السام ويطلع مين؟ الساح. واحط ميثايل عارف فين؟ على الاو. بحط الميثايل فين؟ على الاو. اروح شايل الاتش واحط مكانها ميثايل. يبقى الشكل هيبقى ازاي؟ بص معايا اهو. هنا CH2 CH2 NH COCH3 وفي رقم 5 اهو O شابك فيها CH3. فلو حبيت اسميه ايه؟ 5 ميث اوكسي. مش دي ميثايل على اوكسجين؟ طالما ميثايل على اوكسجين يبقى اسمه 5 ميثوكسي ان اسيتايل سيروتونين. يبقى اسمه 5 ميثوكسي ان اسيتايل سيروتونين او اللي ميلاتونين. يبقى كلمه ميث اوكسي جت منين؟ حطيت الميثايل على الاو يبقى ميث اوكسي 5 ميثوكسي ان اسيتايل سيروتونين او بسميه ميلاتونين. كتير قوي في امتحان الريتن وفي الاورال يسالك يقول لك ايه؟ ازاي من السيروتونين تحصل على ميلاتونين؟
اي طالب هيقول له يا دكتور باي اسيتايليشن ذن باي ميثايليشن. ده اي طالب. الطالب بتاعي ما يقولش كده. الطالب بتاعي يقول يا دكتور باي ان اسيتايليشن فولد باي او ميثايليشن. فاهم اللي بقوله؟ يعني بعمل اسيتايليشن على الان، يعني ان اسيتايليشن فولد باي الاو ميثايليشن ميثوكس. يبقى سيادتك ازاي من السيروتونين تحصل على ميلاتونين باي ان اسيتايليشن فولد باي الاو ميثايليشن. وده سيادتك اهو ثالث ديريفاتيف بيجي من التريبتوفان وهو الميلاتونين. بكرر تاني اوعى تغلط، الميلانين حاجه والميلاتونين حاجه ثانيه خالص. ايه كمان؟ كلام سهل قوي بقى. يقول لك فورمال سي اتش اف. مش هتلاقي في الميجور باثواي بتاع التريبتوفان ميتابوليزم بيطلع فورمال سي اتش اف، ودي صوره بالوان كاربون يونت اللي في جسمك. كمان يقول لك رقم 5 اندول اند اسكاتول. ايه بقى قصه الاندول والاسكاتول؟ اولا مش انا اللي بصنع اندول والاسكاتول من التريبتوفان، مش انا والله ما انا ماليش دعوه. دول الانتستاينال بكتيريا. يبقى الانتستاينال بكتيريا بتعمل حاجه اسمها بيوت ريفاكشن للتريبتوفان. والتريبتوفان لما بيحصل له بيوت ريفاكشن تعفن بيدي اندول واسكاتول. والاندول والاسكاتول دول مصيرهم ينزلوا في السلول ومسؤولين عن الريحه الجميله الرائعه العطره بتاع الفم. يبقى السلول ريحته كده ليه؟ عشان في اندول واسكاتول، والاندول والاسكاتول بيجوا من البيوت ريفاكشن اوف التريبتوفان. في قاعده بتقول اي حاجه موجوده في الكافيتي اوف ذا انتستين يحصل لها ابزوربشن رسمي. فالاندول والاسكاتول اتكونوا فين؟ في الكافيتي اوف ذا انتستين. يحصل لهم ايه؟ ابزوربشن ويرجعوا على الليفر بالانتيرو هيباتيك سيركيليشن. محتاجهم في حاجه دول؟ انا مش محتاجهم يا عم، دي حاجه زي الزفت. ده حاجه زي الزفت وريحتها وحشه وبتاع، فاحاول اتخلص منهم. ازاي بعمل لهم اوكسيديشن وبعد كده اضيف لهم سلفيت. مين السلفيت دونر في جسمي؟ بس بيجي من اي امينو اسيد؟ يا نهار اسود يا جدعان، سيستين. فاكر بكتب جي، بكتب البي باب سيبورتيشن. يبقى انا بعمل لهم اوكسيديشن بعد كده بضيف لهم سلفيت فيتحول الاندول الى اندوكسيل سلفيت، ويتحول الاسكاتول الى اسكاتوكسيل سلفيت. اسكاتوكسيل سلفيت. الاندوكسيل سلفيت اسم الدلع بتاعه انديكان. انديكان دول سيادتك طالما بقوا بولر وشارك فيهم سلفيت ينزلوا في اليورين، ودول مسؤولين عن الريحه الجميله الرائعه العطره بتاع اليورين. قالوا ريحه؟ يمكن. يبقى مره كمان بقول خامس ديريفاتيف، ده حاجه يعني مش حلو، حاجه مش مفيده ولا بتاع، اسمه اندول وسكاتول. مش انا اللي بصنعه، ده بيجي من الاكشن اوف الانتستينال بكتيريا على التريبتوفان اللي اسمه بيوت ريفاكشن اوف التريبتوفان. مصيرهم ايه؟ ينزلوا الستول ومسؤولين عن الاودر اوف الستول. طيب حصل لهم ابزورب، راحوا قدام يحصل لهم اوكسيديشن وبعد كده اضيف لهم سلفيت من البابس اللي جاي من السيستين ويديني اندوكسيل سلفيت او انديكات، والتاني اسمه سكاتوكسيل سلفيت. دول ينزلوا يورين. يبقى خلي بالك عشان ام سي كيو، اندول وسكاتول دول مكانهم ستول، اندوكسيل سلفيت وسكاتوكسيل سلفيت دول مكانهم ايه؟ يورين. ودول الخمسه ديريفاتيف اللي جايين من التريبتوفان. دولهم تاني يلا. اول واحد اسمه ايه؟ ناياسين 2، سيروتونين 3، ميلاتونين 4، فورمال شيف 5، اندول وسكاتول. السؤال ده دايما في الامتحان انيومريت الديريفاتيفز اوف التريبتوفان. طب ايه الامراض المرتبطه بالميتابوليزم اوف التريبتوفان؟ مرض غايه في الاهميه يسمى هارت ناب ديزيز. ده اسم الراجل ده، هارت ناب ديزيز. هارت ناب ديزيز
ده ديزيز نتيجه ديفكت في الامينو اسيد ترانسبورت. حصل ايه؟ فاكر لما قلنا الصوديوم ديبندنت ابزوربشن؟ قلت في ترانسبورتر سبيسيفيك لكل مجموعه من الامينو اسيد. كان في واحد للسمول نيوترين، واحد لللارج نيوترين، واحد اسيديك، واحد داي امينو، واحد امينو، واحد بيتا امينو، واحد داي. طيب فاكر كانوا 7. قال لك الترانسبورتر الخاص باللارج نيوترال امينو اسيد، ومن ضمن اللارج نيوترال امينو اسيد تريبتوفان. باظ فين؟ في الانتستين وفي الكدني. بوث انتستين وايه؟ وكدني. فمش عارف اعمل انتستينال ابزوربشن ولا رينال تيوبولار ري ابزوربشن للتريبتوفان، وينتج عنه تريبتوفان في الدم. يزيد ولا ايه؟ يقل طبعا. برافو عليك. لا عارف اعمل ابزوربشن ولا عارف اعمل ري ابزوربشن، فمش عارف ادخله الدم، واللي في الدم حتى بينزل يوريا، فبيقل التريبتوفان في الدم. طب لما يقل التريبتوفان في الدم يحصل ايه؟ يحصل باللاجرا. مش لما يقل التريبتوفان يقل اسيد فيحصل باللاجرا. تاني بقول هارت ديزيز. هارت ديزيز نتيجه ديفكت في الترانسبورتر الخاص باللارج نيوترال امينو اسيد، ومن ضمنهم التريبتوفان. مش عارف اعمل ابزوربشن للتريبتوفان في الانتستين ولا لابزوربشن في الكدني عشان الترانسبورتر باظ. يبقى التريبتوفان في الدم بيحصل له ايه؟ بيقل. قل التريبتوفان يقل الماس فيحصل باللاجر. والتريبتوفان ده مش اسينشال امينو اسيد وبيعمل نيورو ترانسميترز مهمه، وهو قل في الدم فيحصل مينتال ريتارديشن. ويحصل باللاجر وبيحصل مينتال ريتارديشن وكمان جنرالايزد امينو اسيدوريا. طب خلي بالك، طالما التريبتوفان موجود في الانتستين ومش عارف تعمل له ابزوربشن، مش البكتيريا بتاع الانتستين تشتغل اكتر؟ تشتغل اكتر، ما انت مش عارف تدخله في الدم. هو كتير في الكبد وفي الانتستين، فبيزيد الاندول اند الاسكاتول في الستول. ليه؟ ما انت مش عارف تدخله الدم، فكميه كبيره منه تكون موجوده في الانتستين، فالبكتيريا تشتغل عليه اكتر واكتر، فالاندول والاسكاتول بيزيدوا جدا في الستول عشان مش عارف تعمل له ابزوربشن. خلي بالك، هو الاندول والاسكاتول دول بيزيدوا في سيرتن ديزيز. يعني مثلا لو في intestinal obstruction، يعني في اسداد معوج، ما كده الاكل مش بيتصرف، فالبكتيريا شغاله عليهم اكتر واكتر فيزيد اندول واسكاتول. المرض اللي اسمه دلوقتي هارت ديزيز. مش هارت ديزيز ده برضه في ديفكت في الابزوربشن. طالما في ديفكت في الابزوربشن يبقى التريبتوفان موجود في الكبد بكميه كبيره، فبرضه بيزيد اندول واسكاتول. يبقى المرض ده معاه باللاجرا عشان ما فيش ناقص، منتال ريتارديشن عشان ما فيش تريبتوفان فما فيش نيوروترانسميتر، كمان بيزيد اندول واسكاتول عشان في ديفكت في الابزوربشن، فالتريبتوفان بيقعد مكانه في الكبد وفي الانتستين لفتره طويله. بلس جنرالايز امينو اسيدوريا، يعني باقي اللارج نيوترال امينو اسيد بينزلوا في اليورين برضه زي التريبتوفان. حلو الكلام. ايه الديزيز اللي خدناه قبل كده وبرضه سببه ديفكت في الامينو اسيد ترانسبورت؟ قلته والله العظيم قلته. برافو عليك يا شريف، متألق يا شريف. عيب يا جماعه والله، عيب عيب. سيستينيوريا. السيستينيوريا كان ديفكت في الداي الترانسبورتر بتاع الداي امينو اسيد بس في الكدني، فكان بينزل الكولا سيستين واورنيثين ولايسين وارجينين في اليورين. يبقى السيستينيوريا ديفكت في الامينو اسيد ترانسبورتر، والهارت ديزيز برضه ديفكت في الامينو اسيد ترانسبورتر. الديزيز ده بيجي في الامتحان يقول لك enumerate 2 diseases due to defect in amino acid transport. جمعوا السؤال ده عشان بيجي diseases due to defect in amino acid transport. diseases due to defect in الامينو اسيد ترانسبورت. الاولاني سيستينيوريا والثاني سيادتك هارت ديزيز. سيستينيوريا ولا كمان هارت ديزيز سببه ديفكت الترانسبورتر بتاع اللارج نيوترال امينو اسيد انتستينال كده، فمش عارف اعمل ابزوربشن ولا ري ابزوربشن لللارج نيوترال بنسموه التريبتوفان. قل التريبتوفان في الدم وبالتالي قل النياسين باللاجر.
التريبتوفان فالنيوروترانسميتر ميتال ريتارديشن. وكمان التريبتوفان قعد في الانتستين فتره طويله زي الاندول والسكادول في الستول. كمان سيادتك الاندول والسكادول دول بينزلوا في الستول. وكمان في لارج نيوترال امينو اسيد، يعني اللارج نيوترال امينو اسيد غير التريبتوفان برضه تنزل في اليورين عشان مش عارف اعمل لهم رياكشن. كمان في ديزيز ناس يعني مش بيه كتير، بي 6 ديفيشنسي. احنا مش قلنا يا جماعه انا بحول التريبتوفان الى نياسين باستخدام فيتامين بي 6؟ عشان فيتامين بي 6 ده محتاجه انزيم اسمه كاينيورينيز. قال لك لو البي 6 ناقص الكاينيورينيز مش هيشتغل، وبالتالي يقل مركب اسمه انثرانيليك اسيد ويزيد مركب اسمه زانثيورينيك اسيد في اليورين. طبعا المركبات اللي بقولها دي كانت في الباسوي ملغي، وبالتالي يعني طالما الباسوي ملغي يبقى دي مش كل اللي بيجي يعني. لكن اعرف البي 6 ديفيشنسي يخلي انزيم اسمه كاينيورينيز ما يشتغلش، فبيقل الانثرانيليك وبيزيد الزانثيورينيك اسيد في اليورين. ده نتيجه نقص البي 6. وده يا جماعه ثالث واخر اروماتيك امينو اسيد سميناه تريبتوفان. ادخل معايا هيستيدين. هو بيعمل كذا حاجه. هنجمعهم بقى بجد بقى. قول يا راجل. اخلص. يا فاشل يا باي. وغير النهارده الجمعه يوم مفترض. ما هو جمعه. العربات بتفضل العربية. العالم ازاي يعني؟ ايه؟ عشان كده دي الهيستري. الهيستري يا جماعه لو هنسيبه ده في رينج تسمى اميدازول رينج، ودي رينج سيادتك فيها 5 اتومز منهم 2 نيتروجين وجابت فيها سي اتش CH2 CH NH2COOH. لو اسميه الفا امينو بيتا اميدازول بروبيونيك اسيد او بسميه هيستidine. طب نتكلم مع بعض عن الهيستidine ونشرحه. اول كلمه هو اسينشال ولا سيمي اسينشال ولا نون اسينشال؟ الهيستidine اسينشال امينو اسيد، وبالتالي cannot be formed inside the body. فول ستوب، خلص الكلام. طب هو جلوكو ولا كيتو ولا ميكسد؟ الهيستidine جلوكوجينيك اسيد. ليه؟ فاكر لما خدنا الجلوتاميت وخدنا 3 امينو اسيد اسمهم جلوتاميت فاميلي؟ كان الارجينين والبرولين والهيستidine. كان الهيستidine بيدي ماده اسمها فيجلو فورمينيلو جلوتاميت، والفيجلو سيادتك كان بيدخل تي اتش اف ويطلع فورمينيلو تي اتش اف واحول الفيجلو لجلوتاميت، والجلوتاميت بيدي الفا كي جي اللي بيدي جلوتاميت. انا الباسوي دي بقى قلتها هناك بسرعه كده، المره دي هشرحها واشرحها بالفورمولا، والفورمولا للفهم فقط لا غير. يقول لك والله لو ده الهيستidine ركز معايا، دي الرينج اللي اسمها الميتازول رينج اهي، وهنا CH2 CH2 COH. ده يا جماعه اسمه هيستidine وعايز اعمل له ديامينيشن. لو فاكر لما خدنا السبيسيفيك ميثود اوف ديامينيشن كان في انزيم مختص بالهيستidine كان اسمه ايه؟ هيستيديز. برافو عليك. الهيستيديز بيطلع NH3، بيطلع NH3. بص بيحصل ايه؟ يقول لك ال NH3 دي تروح واخده H من البيتا كاربون وطلع في صوره NH3، والهيستيديز باي ذا واي محتاج PLB. يبقى الشكل ازاي؟ بص معايا، هيبقى الميدازول رينج زي ما هي،
وهنا بقى سي اتش دبل بوند سي اتش سي او او اتش. ده اسميه ايه؟ اسميه يوروكانيت. يوروكانيك اسيد او بسميه ايه؟ يوروكانيت. يبقى الهيستيديز عمل ديامينيشن للهيستidine وحوله الى يوروكانيت. اسكت يا جماعه؟ عيب، ازاي اسكت؟ قال لك بانزيم اسمه يوروكانيز. اسمه يا جماعه؟ بيضيف ميه. وميه يعني اتش واتش او. اتش واتش او. ادي هنا اتش وادي هنا اتش وادي هنا او. بص ازاي؟ اتش واتش او. الشكل هيبقى ازاي؟ اهو. وهنا يا جماعه هيبقى سي اتش 2 شبكه في سي اتش 2 شبكه في سي او اتش وهنا في دبل بوند. عايز اسمي المركب ده اسميه ايه؟ بص الست يقول لك والله دي اسمها اميدازول رينج صح؟ بس فيها كيتون جروب يبقى اسمها اميدازولون. اسمها ايه؟ اميدازولون. اميدازولون وشابك فيها سي اتش 2 سي اتش 2 سي او اتش يعني بروبيونيت. يعني عندي اميدازولون شبكه في بروبيونيت فاسميه 4 اميدازولون 5 بروبيونيت. اسمينا حلوه قوي بسم الله ما شاء الله. يبقى لو انت فاهم فورمولا الموضوع مش صعب. لو انا بقول لك من غير فورمولا كلام ملوش معنى. لا دي اميدازول فيها كيتون جروب يبقى اسمها اميدازولون وشابك فيها ايه؟ بروبيونيت يبقى اسمها 4 اميدازولون 5 بروبيونيت. اسكت؟ ينفع؟ اروح مكسرها بانزيم اسمه هيدروليز برضه بيضيف ميه. يضيف ميه ازاي؟ قال لك والله على الاو دي يحط او اتش وهنا كمان احط اتش واروح فاتح الرينج. بص لما افتح الرينج الشكل هيبقى ازاي؟ هيبقى عندي سي او اتش شبكه في سي اتش 2 شبكه في سي اتش 2. حلو الكلام؟ يروح جاي عندي الكربونه دي اهي سي اتش شبكه في ان اتش شبكه في سي اتش دبل بوند ان اتش. دي سي اتش شبكه في دبل بوند ان اتش اهي. وهنا سيادتك دي سي كان فيها او جالها او اتش يعني سي او اتش. طب انا عايز المركب ده اسميه ايه؟ قال لك والله عد في كام كربون؟ ادي 1 ادي 2 ادي 3 ادي 4 ادي 5. 5 كربونات وفي 2 كربوكسيل جروب. ده جلوتانيك اسيد شابك فيه في الالفا كربون امينو جروب يبقى ده جلوتاميت. جلوتاميت شابك فيه سي اتش دبل بوند ان اتش دي فورم امينو جروب. يعني ده يا جماعه عباره عن جلوتاميت شابك بيه فورم امينو جروب. المركب ده هو اللي اسمه فيجلو فورم امينو جلوتاميت. يبقى يا جماعه لما بالهيدروليز كسرت الاميدازولون بروبيونيت طلع المركب اللي اسمه ايه؟ فيجلو. وخلي بالك الفيجلو ده فيه جروب فيها كربونه واحده بس اسمها فورم امينو جروب. ازاي سيادتك احول الفيجلو لجلوتاميت؟ يروح داخل مين؟ تي اتش اف يروح شايل الجروب دي اللي اسمها فورم امينو جروب فيطلع فورم امينو تي اتش اف ويديني جلوتاميت. والانزيم بتاعي بسميه فورم امينو ترانسفيريز. الجلوتاميت ده ممكن يدي الفا كي جي اللي يدي جلوكوز 3 نقط فوق بعض. therefore histidine is glucogenic amino acid. يبقى الباثوي دي بتثبت ان الهستidine ده جلوكوجينيك. ما انا كمان هقول لك هستidine بهستيديز يدي يوروكانيت بيوروكانيز الميدازولون 5 بروبيونيت بهيدروليز يدي فيجلو اللي اسمه فورم امينو جلوتاميت. يدخل تي اتش اف ويطلع فورم امينو تي اتش اف يديني جلوتاميت اللي بيدي الفا كي جي وبالتالي 3 نقط فوق بعض هستidine از جلوكوجينيك امينو اسيد. طب النقطه الثالثه ايه سيادتك الامبورتنس اوف الهستidine او ايه الديريفاتيفز اوف الهستidine؟ هو الهستidine لما اعمله دي كاربوكسيليشن يديني برايمري امين اسمه ايه؟ هيستامين.
احنا كده على فكره خلصنا كل البرايمري امينز اللي في الشابتر ده. انا عايزك كده في حته بيضاء تجمع لي بقى. جمع لي يلا اي حته بيضاء عندك. هيكتب بتاع 5 6 سطور كده. سيرين باي ديكربوكسيليشن. ثانيه واحده. يا رب يقولوا يا رب، يا رب والنبي اروح من ربكم، يا رب يقولوا معايا يا رب، يا رب يقولوا ايه ما تقولوا يا رب. سيرين باي ديكربوكسيليشن بيدي مين؟ بمال امين. شوف فيك يوم خلاص. سيرين باي ديكربوكسيليشن ايثانولامين. سيرين باي ديكربوكسيليشن سهم كده ايثانولامين. يلا نقول اللي بعدها. طب سيستاين يجي مين؟ الفرق ثايو يا خساره شرح. ثايو ايثانولامين. بعد كده كل ديكربوكسيليشن كل اللي هقوله ديكربوكسيليشن. ماشي مبدئيا سيستاين باي ديكربوكسيليشن ثايو ايثانولامين. يا رب يقولوا يا رب. جلوتاميز باي ديكربوكسيليشن دابا. برافو يا شيخ. جلوتامين باي ديكربوكسيليشن دابا. اسبارتيت يا رب اي حاجه هتبسط بيها. اسبارتيت باي ديكربوكسيليشن بيتا الانين. الناس بسم الله متألقين بسم الله ما شاء الله. اسبارتيت باي ديكربوكسيليشن بيتا الانين. طب دي ما فيهاش غلط بصراحه يعني. انا لو جبت بتاع البواب اللي تحت هيقولها والله. دوبه عيب بصراحه يعني. دوبه دوبه باي ديكربوكسيليشن دوبامين. طيب 5 هيدروكسي تريبتوفان. 5 هيدروكسي ده لسه واخدينها من شويه. 5 هيدروكسي تريبتوفان باي ديكربوكسيليشن سيروتونين. 5 هيدروكسي تريبتوفان يكتب 5 هيدروكسي تريبتامين اللي اسمه سيروتونين. 5 هيدروكسي تريبتوفان باي ديكربوكسيليشن يدي 5 هيدروكسي تريبتامين اللي هو سيروتونين. هيستيدين. الحمد لله الحمد لله. ايه الشطاره دي؟ انا بصراحه مبسوط بيكم قوي يعني. بصراحه يعني ايه، بحس ان انا روحي المعنويه في السماء. اقل حاجه عندكم صح؟ يبقى الهيستيدين باي ديكربوكسيليشن يدي هيستامين. والهيستامين له علاقه بالالرجي. علاقته بالالرجي لما بيحصل دي جرانيوليشن للماس سيل بيطلع هيستامين يبقى له علاقه بالالرجي. ايه كمان ديريفاتيف من الهيستيدين؟ قال لك كارنوزين. كارنوزين. الكارنوزين لازم تعرف انه داي بيبتايد يعني 2 امينو اسيد عباره عن بيتا الانين شابك في هيستيدين. ركز معايا. بيتا الانين شابك في ايه؟ في هيستيدين. الاثنين مع بعض بيدوا الكارنوزين. يا رب يقول هو ازاي احول الكارنوزين الى انسولين؟ ميثايليشن يوزنج. يدخل سام يطلع ساح فاحول الكارنوزين لانسولين. يبقى الكارنوزين بيجي ازاي؟ هيستيدين بلس البيتا الانين. خلي بالك مش الانين عادي. انا لما شرحت الانين قلت ده الفا بس في واحد في الجسم اسمه بيتا. ليه اهميات اهو. البيتا الانين بيبايند مع الهيستيدين يدي كارنوزين والكارنوزين مع الميثايليشن يدي انسولين. طب ايه هم الكارنوزين والانسولين دول؟ انا بقول شغلتهم انهم فيسيولوجيكال بافرز في الانيروبيكالي كونتراكتنج ماسل. هو الماسل يا نور لما بتعمل انيروبيك جلايكوليسيس بتطلع ايه؟ لاكتيك اسيد. لاكتيت ولاكتيت فوق لاكتيت فوق لاكتيت يخلي الماسل يحصل لها كرامبات ومش عارفه تكونتراكت انيمور. يقول لك الكارنوزين والانسولين دول بافرز بيشيلوا اللاكتيك اسيد من الماسل. فهم فيسيولوجيكال بافر فور الانيروبيكالي كونتراكتنج ماسل. يعني وقت الانيروبيك اكسرسايز يطلع لاكتيك اسيد هم بيشيلوا لاكتيك اسيد. عشان كده يا جماعه الناس الرياضيين اللي فيكم يعرفوا انه البيتا الانين
is banned in Olympic Games. ممنوع في الأولمبيكيات. اتفرجوا على الأولمبيكيات؟ في الأولمبيكيات بيعملوا اختبار منشطات اللي لو لقوا حد واخد بيتامين يطلعوه بره. أصل البيتامين بياخدوه ليه؟ عشان يعمل كارنوزين اللي يشيل اللاكتيك أسيد من المصل فيحسن اكسرسايز. فلو يجري بسرعة أكتر. لو بيلعب ماتش كورة بدل ما بيهنج بعد 5 دقايق لا يشتغل ساعتين 3. فهمتوا ازاي؟ ولو حد فيكم بيلعب جيم هيلاقي في العلبة الكبيرة دي اللي يدخل فيها بني آدم جوه قاعد حاجة قد كده بسم الله ما شاء الله. ليك مش عارف يشيلها ازاي لا قد كده. بتخلص امتى دي؟ هتلاقي مكتوب عليها ايه؟ 5 شهور بس. شهور؟ بيخلص دي كلها في شهور؟ ازاي يعني؟ ده بيعيش جواها يعني. الروح في دماغه. هتلاقي في العلبة الكبيرة دي بيتا. ليه؟ بتحسن أداء المصل. البيتامين مع الاستيتي كارنوزين والكارنوزين دي انسلين والانسلين والكارنوزين بافرز في المصل. تالت ديريفاتيف بيجي من الاستيتين اسمه ارجوثايونين. اسمه يا كده ارجوثايونين. يبتدي قوي تعرف الكيميكال نيم بتاعه. الارجوثايونين ده البيتاين اوف الثايول هيستidine. لا ده اوفر بصراحه. يعني ايه بيتاين اوف ثايول هيستidine؟ واحده واحده. مش ده اسمه هيستidine؟ لو حطيت هنا اس اتش جروب يبقى اسمه ثايول هيستidine. لو جيت عند الامينو جروب وشلت الاتشتين وحطيت 3 ميثايل جروب وهتطلع بلس. طب احنا قلنا كلمه بيتاين معناها تراي ميثايل. فاكر جلايسين بيتاين تراي ميثايل جلايسين. فكلمه بيتاين معناها تراي ميثايل. فالمركب ده اسمه ارجوثايونين. ده البيتاين بس مش بتاع الهيستidine بتاع الثايول هيستidine. ركز عشان الام سي كيو. الارجوثايونين هو البيتاين اوف الثايول هيستidine. ده يا جماعه ما مش بيصنع في جسمي. ده اوف دايتري اوريجين. يعني انا باكله في الاكل مش في جسمي. شغلته انه انتي اوكسيدنت يعني مضاد لاكسده. فين؟ في الار بي سيز وكمان في السيمن وكمان في الليفر. انتي اوكسيدنت في الار بي سيز وفي السيمن وفي الليفر. الثلاثه دول اسمهم ديريفاتيفز اوف الهيستidine. دول تاني. اول ديريفاتيف هيستامين بيجي من الهيستidine باي دي. اصحى معانا بقى كاربوكسيليشن. كمان الكاروزين بيجي باي بايندنج اوف الهيستidine 2 ويدي كاروزين باي ميثايليشن ان دي ان 3. الاثنين بافرز في الانيروبيكالي كونتراكتنج ماسل. كمان ارجوثايونين ايه الكيميكال نيم بتاعه؟ بيتاين اوف الثايول هيستidine. شغلته ان هو ايه؟ انتي اوكسيدنت في ار بي سيز وكمان في السيمن وكمان في الليفر. على فكره الهيستidine ده جت سيرته في سنه اولى اول مصحف لما خدنا شابتر الهيم وكان في واحده بروكسيمال وواحده ديستال. فاكرين؟ بروكسيمال هيستidine اللي هي اف 8 وديستال هيستidine. فاكر ايام العز وكالوز ده؟ كان يا اخي الكيمياء سهله قوي يا اخي واحنا بنتبطل عليها نقول صعبه ايه؟ صعبه مين؟ امال ده يبقى ايه؟ فقال لك فورميلات وعيش. فقال لك الهيستidine از امبورتنت فور الهيموجلوبين. ده في 2 هيستidine لهم علاقه بالهيم. واحده اسمها بروكسيمال والثانيه اسمها ديستال هيستidine فليها علاقه بالهيموجلوبين. مش الهيستidine ده يا واد بيزك امينو اسيد. مش ينفع اقول بيدي بوست بالشارج فور ذا بروتين. اي حاجه صح شغال هو بيزك امينو اسيد فيدي برضه بوست بالشارج فور ذا بروتين. ايه الامراض المرتبطه بالهيستidine؟ امراض اي كلام عمرها ما جت ولا هتيجي. مرض اسمه هيستيدينيميا. اسمه يا جماعه هيستيدينيميا. سبب الرأس مين؟ الهيستidase. فمين يزيد؟ في الدم يبقى اسمها هيستيدينيميا. تعمل ايه دي؟ قال لك ما تعملش اي حاجه. دي بناين كونديشن. يعني ايه سيمتوماتيك؟ ملهاش اي اعراض. يبقى تيجي في الامتحان هيسيب البلاوي السوداء لو يجيب دي يعني. كمان مرض اسمه يوروكانيك اسيدوريا. يوروكانيك اسيدوريا. لو قال له عقله قال لك اسيديكيا صح. بقى ايه اللي خلاها يوريا؟ عشان اميا. مش هي في الاول بتزيد في الدم ثم تنزل يوريا يبقى يوروكانيك اسيدوريا صح. يوروكانيك اسيدوريا برضه صح. ناقص مين يا باشا؟ يوروكانيز. ولما يقل اليوروكانيز بيزيد اليوروكانيك اسيد في الدم
ثم تنزل في اليورين فسماها يوروكانيك اسيلوريا. اعراضها ايه؟ مفيش اعراض، بناين كونديشن، ايه سيمتوماتيك. يبقى تيجي في الامتحان ولا ليها لازمه. دي الامراض المرتبطه بالهيستوري. ندخل بقى على اخلص يا باشا. النهارده ده انا نظرته النهارده، انا ما عندوش حاجه وانا ما عنديش حاجه. اخرس عقير برولين واحد من اسهل الامراض الاساسيه. يلا استنشال ولا سيمي ولا نان؟ استنشال عشان ما يقولش وايد والكلام ده. نان استنشال بيصنع ازاي؟ خدنا مش هو البرولين بيدي جلوتامين؟ فاكر؟ البرولين بيدي هيدروجينيز ديهيدروبرولين، بالهيدروليز جاما جلوتامين سيمالدهايد اللي بالهيدروجينيز جلوتامين، وكانت السكه ريفرسبل. يبقى هو نون اسينشال بيتصنع من الجلوتامين. الجلوتامين بيدي جاما جلوتامين سيمالدهايد اللي يدي ايه؟ اللي يدي برولين. طب جلوكو ولا كيتو ولا ميكسد؟ ما تنطقوا جلوكو عشان بيدي جلوتامين اللي يدي الفا. في مشاكل كده؟ كلام سهل. importance enter في الاستراكشر اوف البروتين. مين يا يرى اكتر بروتين يحتوي على برولين؟ كولاجين طبعا، وبالتالي هو موجود في البروتين سبيشالي الكولاجين. مين يا جدع الامينو اسيد الاخر اللي موجود بكثره في الكولاجين؟ الاحلاك، الجلايسين. الجلايسين في الكولاجين، والبرولين في الكولاجين، واللايسين في الكولاجين. فهمتوا ازاي؟ دي امينو اسيد مشهوره قوي في الكولاجين. فمهم عشان انت في الاستراكشر اوف البروتين سبيشالي الكولاجين. وجوه الكولاجين ممكن يحصل له هيدروكسيليشن بانزيم اسمه برولين هيدروكسيليز، وده محتاج فيتامين سي. فاكر اللايسين؟ كان برضه بيتحول لهيدروكسيلايسين بانزيم اسمه لايسين هيدروكسيليز، برضه محتاج فيتامين سي. يبقى هو نون اسينشال بصنعه بالجلوتامين. جلوتامين عشان بيدي جلوتامين اللي بيدي الفا كيجين داخل في البروتين سبيشالي الكولاجين، وكمان بيحصل له هيدروكسيليشن ويتحول الى هيدروكسي برولين. خلصنا الامينو اسيد، ننظر بقى على ديريفاتيف. اخر عنوان موضوع سهل والله العظيم سهل. كرياتين. قال لك الكرياتين لو عايز تعرف الكيميكال نيم بتاعه، الكيميكال نيم يسمى ميثايل ليس اللوبة لما تطلع من الكيرة. زلمة ده اخرتي زلمة. مش كده عايش عمرو ما زلمة. ما انا عارف يا عم. ميثايل كوانيدو اسيتيل. اي زلمه فيكم يقعد ساكت. طب هي انا زلمه، هي تبقى ايه؟ لا الكرياتين ميثايل كوانيدو اسيتيل، الكيميكال نيم بتاعه ميثايل كوانيدو. على فكره خدناه في اول حصه في الترم الاول لما قلنا الكرنسي اوف انرجي في جسمي هو ايه؟ والستورج فورم اوف انرجي هو الكرياتين فوسفيت، وموجود في المصل. فالكرياتين ده مركب بيتصنع في جسمي، وظيفته يخزن انرجي ويعمل كرياتين فوسفيت في المصل. يقول لك الكرياتين ناخد السينثيسيس بتاعه تصنيعه ازاي؟ والكاتابوليزم بتاعه تكسيره ازاي؟ والله يقول لك الكرياتين ناخد معايا بقى
بيتصنع عن طريق تو رياكشن. اول رياكشن بيحصل في الكدني ما بين اثنين امينو اسيد، واحد اسمه ارجينين والتاني اسمه جلايسين. نرسم مع بعض الارجينين. الارجينين خدناه بالفورمولا لما خدنا جونا سايكل، فاكر؟ كان الفا امينو دلتا جوانيدو فاليريك اسيد. فاكرين؟ انا عارف، انا فاكرين، انا واثق فيكم. فده الفاليريك اسيد CH3 CH2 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 COH، الفا كربون بيتا كربون ودي جاما كربون دلتا كربون. هاجي في الالفا واحط امينو، وهاجي في الدلتا احط جروب اسمها جوانيدين، وكانت سي دبل بوند NH. يبقى الجروب دي كلها اسمها جوانيدين جروب، والامينو اسيد كل ده اسمه ارجينين، صح؟ افاعل الارجينين ده مع الجلايسين. اظن انتوا عارفين الفورمولا في الجلايسين، ده سهل قوي. قال لك ده CH2 شبكه في NH2 COH، صح؟ ده الجلايسين. بس انا هرسمه بطريقه ثانيه. هقول الجلايسين ده عباره عن N شبكه في H شبكه في H شبكه في CH2 شبكه في COH. مش هو بس انا فرقت بين NH. ده سيادتك اسمه جلايسين، وده سيادتك اسمه ارجينين. هعمل رياكشن ما بين الاثنين. ازاي؟ هعمل تفاعل تبادل منفعه. تفاعل تبادل ايه؟ منفعه. بص معايا، الجروب دي كلها اللي متنقطه احمر دي اسمها جوانيدين جروب. لكن الجروب دي لوحدها دي اللي بتعلم عليها بالاحمر اسمها اميدين جروب. يبقى الكبيره اللي هي سي دبل بوند NH2 جوانيدين، لكن السي دبل بوند NH2 اسمها اميدين. اسمها يا جماعه اميدين جروب. انا كل اللي اعمله ان هنقل الاميدين جروب من الارجينين احطها على الجلايسين مكان الاتش دي، واروح مرجع مكانها الاتش. يبقى هعمل تفاعل تبادل ايه؟ منفعه. هاخد من الارجينين اميدين واحطه على الجلايسين واديله مكانها ايه؟ اتش. فالجلايسين يبقى شكله كده، الان زي ما هي شبكه في اتش شبكه في CH2 COOH، صح؟ وهنا حطيت الاميدين جروب اللي هي سي دبل بوند NH2. طب هنا لما اشيل الاميدين جروب دي واحط اتش على NH تبقى NH2، هيبقى فاليريك اسيد في الالفا امينو والدلتا امينو. والله العظيم خدت ايه؟ ازعل لو ما افتكرتوش. في اليوراسايكل اورنيثين، برافو عليك، ده اسمه اورنيثين. يبقى لما اخد من الارجين الجروب دي اللي اسمها اميدين جروب بقيته اسمها ايه؟ اورنيثين. طب لما احط الاميدين جروب على الجلايسين يبقى اسمه ايه؟ بص معايا تيجي نقسم المركب ده. لو خدت الحته دي لوحدها مش دي سي دبل بوند NH2 فدي اسمها جوانيدين جروب بس ناقص اتش، صح؟ يبقى الحته دي لوحدها اسمها ايه؟ جوانيدين. طب CH2COH ده اسيديك اسيد بس ناقص اتش، يعني عندي جوانيدين ناقص اتش مع اسيتيت ناقص اتش، الاثنين شابكين مع بعض، يبقى ده اسمه ايه؟ جوانيدو اسيتيت. والله بالفورمولا انت بني ادم محترم، مش حفظ واستلهام، انت فاهم اهو. لا المفروض يعني المفروض يعني انا بتخيل ان هو المفروض يعني ده جوانيدين شابك مع اسيتيت يبقى اسمه ايه؟ جوانيدو اسيتيت. طب الانزيم اللي عمل ده، الانزيم اللي عمل الرياكشن ده بيعمل ايه؟ قال لك كل اللي بيعمله انه بينقل اميدين جروب، صح؟ من الارجينين للجلايسين. هو لو الانزيم بينقل امينو جروب يبقى اسمه ايه؟ ترانسامينيز. طب لو بينقل اسيتايل جروب ترانسامينيز. لو بينقل ميثايل جروب ترانسامينيز. لو بينقل كاربامويل جروب ترانسكاربامينيز. مش هنعمل دول اكزامبل. طب لو بينقل اميدين جروب ترانسامينيز. بنقلها من فين لفين؟ من الارجينين الى الجلايسين يبقى اسمه ارجينين.
جلايسين ترانس اميدينيز. اللي يفهم بيريح. بين الاميدين جروب من الارجينين الى الجلايسين يبقى اسمه ارجينين جلايسين ترانس اميدينيز. الارجينين باونيزين التفاعل ده على فكره بيجي بالرياكشنز بتاعته في الامتحان بيحبوه قوي. ارجينين جلايسين ترانس اميدينيز عمل جوانيدو استيت. اعمل ايه يا عبد الرحمن في الجوانيدو استيت عشان يبقى كرياتين؟ هو كده اسمه ايه؟ ميثايل جوانيدو استيت. وانا عندي مين؟ اعمل في ايه عشان يبقى كرياتين؟ باستخدام مين؟ فاكر فور ان سي ايجيبت الجي جوانيدو اسيتيت كرياتين. اروح سيادتك تحس ان الكتاب لو طالب كله ده كله نافل على بعض. يقول لك اروح مدخل السام ومطلع الساح بانزيم اسمه ميثايل ترانسفيريز. احط الميثايل فين؟ بص يا ابراهيم مكان الاتش دي. مكان الاتش دي اشيل اتش واحط مكانها ايه؟ ميثايل. هيبقى سي اتش 3 شبكه في ان شبكه في سي دبل بوند ان اتش ودي ان اتش 2 وهنا سي اتش 2 سي او اتش. ده بقى اللي اسمه ميثايل جوانيدو اسيتيت او كرياتين. انا صنعت الكرياتين بتو رياكشن. تفاعل اول تفاعل جبت الارجينين وجبت الجلايسين بانزيم اسمه ارجينين جلايسين ترانس تعمل ايه؟ نقلت اميدين جروب من الارجينين الى الجلايسين. ارجينين باونيزين وجلايسين بقى اسمه جوانيدو اسيتيت. التفاعل ده فقط وعصريا واكسكلوزيف في الكدني. الجوانيدو اسيتيت ده عشان يبقى كرياتين عايز له ميثايل جروب. جبتها منين؟ من السام. دخل السام طلع الساح وحطيت الميثايل على الجوانيدو اسيتيت اداني سيادتك كرياتين اللي اسمه ميثايل جوانيدو اسيتيت. والانزيم اسمه ميثايل ترانسفيريز فقط وحصريا واكسكلوزيف في البارد. الاتش راحت للسام مكان المساحه. مش خدت الميثايل حطيت مكانها اتش كونت كرياتين. اذا الكرياتين اتكون فين؟ في الليفر. من الليفر يروح على الدم ومن الدم يحصل له ابتيك باي المصل. واذا ابتيك and retention by المصل is helped by الاندروجينز. الاندروجينز اللي اسمها ايه يا زكريا؟ الهرمونات الذكريه يا عم ايه؟ هي كانت كده والله. هي لوحدها كده مش هي كانت لوحدها كده والله معلش. بتل الابديت هي لوحدها كده يا عم خلاص. ايه؟ مش فاهمها؟ الاندروجينز والميل سكس هرمون بتهلب الابديت والريتنشن اوف الكرياتين باي ماسل. يعني كل واحد يبقى عنده اندروجين اكتر كل ما الكرياتين عامل له ابديت بالماسل اكتر. عشان كده وبالعقل كده مين عنده كرياتين اكتر ميل ولا فيميل؟ ميل. وعشان كده الناس اللي بتلعب جيم بيحقنوها تستوستيرون. عارف ليه؟ ليه اللي بيلعب جيم بياخد حقن تستوستيرون؟ عشان التستوستيرون ده انابوليك هرمون بلس انه بيقلل الابتيك الكرياتين يزود المصل ويساعد ان المصل يكون فيه انرجي اكتر. بس طبعا ده هيديك مصل بس يعمل لك ازوسبيرميا. خليك عقيم. محدش يلعب جيم وياخد تستوستيرون مستقبلك هتضيع الله يخرب بيتك. هتعمل باقي العضلات دي مالهاش لازمه يا اخي. محدش ياخد. كان في طالب فيكم دلوقتي في سنه رابعه ولا خمسه قد كان يعني بياخد تستوستيرون وجاب التحليل بتاعه ازوسبيرميا. والله العظيم يعني بدا علاج وبتاع ومش عارف ايه ما حدش ياخد هرمونات. اللي بيلعب جيم ما ياخدش هرمونات. ركز بقى خلاص بقى. النهارده اخر مسخره بصراحه. يبقى اتكون في الليفر راح الدم مش هنخلص كده. راح الدم الابتيك بتاعه and retention by muscle is helped by الأكل. طب هو راح المصل خلاص. ايه وظيفته في المصل؟ قال لك وظيفته storage of الانرجي. بخزن فيه ايه؟ انرجي. ازاي؟ لو انا هاي انرجي ليفل
وده بيحصل وقت الريست والاكسرسايز. وقت الريست عندي اي تي بي كتير، يطلع اي دي بي واخد الفوسفات احطها على ال NH2، يعني هبقى CH3 شبكه في N CH2CO OH، ادي شبكه في C دبل بوند NH، وهنا يا جماعه شبكه في NH هاي انرجي بوند فوسفات، ده اسميه كرياتين فوسفات. ده امتى؟ ده وقت الريست وانا هاي انرجي بانزيم اسمه كرياتين كانين. فلو انا اكسرسايزنج ولو انرجي التفاعل راح ماشي بالعكس ويديني مين؟ كرياتين ويطلع ايه؟ يبقى وظيفته ستورج اوف انرجي. خد بالك بقى من الجمله الجايه، يقول لك سبونتينيوسلي تلقائيا وديلي ونون انزيماتيكال. مره كمان سبونتينيوسلي وديلي ونون enzymatically constant amount of creatine is converted to creatinine. constant amount of creatine converted to ايه؟ creatinine. ازاي؟ يقول لك والله الكرياتين يفقد ميه، من هنا OH وكمان من هنا H، فيديني الشكل ده CH3 شبكه في NCH2، وهنا ال N شبكه في C دبل بوند NH، وادي NH والاثنين مع بعض في C دبل بوند O، ده اسمه كرياتينين. يبقى سبونتينيوس ونون انزيماتيكال وديلي كونستانت اماونت اوف كرياتين كونفرتد تو كرياتينين. ده حتى الكرياتين فوسفات لو بقاله فتره في المصل ما استخدمتوش يقول لك يفقد BI ويتحول لكرياتينين. سبونتينيوسلي ونون انزيماتيكالي وديلي كونستانت اماونت اوف كرياتين تتحول الى كرياتينين. طب الكرياتين دي وظيفتها ايه؟ ملهاش وظيفه. شغلتها ايه؟ ملهاش شغل. مصيرها ايه؟ ينزل في اليورين. يبقى الاونلي فيت اوف كرياتين اكسكريشن في اليورين، ملهاش ميتابوليزم في جسمي غير انها تنزل في اليورين. اي حاجه بتنزل في اليورين اللي فاتت وملهاش ميتابوليزم في الجسم بستخدمها اندكس فوريك اسيد. خدنا قبل كده اليوريا وقلنا دي اندكس فوريك اسيد فانكشن. كمان الكرياتين ده اندكس فوريك اسيد فانكشن. ليه؟ عشان سيادتك ملوش ميتابوليزم في الجسم وينزل في اليورين. مين مور اكيوريت كاندكس فوريك اسيد فانكشن؟ يوريا ولا كرياتين؟ كرياتين. ليه بقى؟ عشان الكرياتين ده 100% اندوجينس ونوت افكتد باي دايت. لو تلاحظ كان اليوريا من 10 ل 50 دي افكتد باي دايت. الكرياتين مش موجود في اي اكل، مش في الاكل ده بس بيتصنع في جسمي، والكرياتين مش موجود في اي اكل، بيتصنع في جسمي. والكرياتين بيجي من الكرياتين بتاع المصل بتاعه، هو 100% اندوجينس ونوت افكتد بالدايت. عشان كده هو اكيوريت اندكس فور الكرياتين فانكشن، واكيوريت فور ده الايه؟ اليوريا. الليفل بتاع الكرياتين في الدم من 0.6 الى 1.2 مللي جرام في الديسيليتر. ولو بصيت هتلاقي ان في وايد رينج. ده الهاي نورمال دبل اللي نورمال، مع انه نوت افكتد بالدايت. ليه؟ عشان الماسل فالف. يعني لو سيادتك انا جبت ارنولد شوارزنيجر بسم الله ما شاء الله، حاجه يعني عنده ماسل ده قد ايه؟ زي الفل. ده بالعبد الفقير الى الله يعني حاجه يعني ولا اي حاجه. يبقى كل ما الماسل فالف يبقى اكبر كل ما الكرياتين في الماسل يبقى اكتر، والكرياتين كمان يبقى ايه؟ يبقى اكتر. فبالتالي الوايد رينج هتبقى افكتد بالماسل فالف، وبالتالي برضه الكرياتين في الدم افكتد بالسكس. فسبوز يعني الميل عنده ماسل اكتر من ايه؟ الفيميل. طب خلي بالك بقى في الامتحان يقول لك ايه؟ انوميريت 3 امينو اسيد شير ان سينثيسيس اوف الكرياتين. عايز 3 امينو اسيد بيذكروا تصنيع الكرياتين. جلايسين، ارجينين، اورنيثين. ده دخل ولا طلع؟ طلع. ما ينفعش سيادتك الجلايسين والارجينين
والميثايونين في صوره كام؟ ما حدش يقول لي اورنيثين. يبقى الثلاثه امينو اسيد داخلين في تصنيع كرياتين، ارجينين وجلايسين وميثايونين في صوره كام؟ ده سؤال. السؤال الثاني ساعات في الانستيتيوت يلخبطني ما بين اول خطوه وثاني خطوه. اول خطوه بتاع الارجينين ترانسامينيز دي في الكدني. الخطوه الثانيه في الليفر. طب عشان ما اتلخبطش افتكر كده مطرب كده على ما تفرج. افتكر الناس كلها نسيته اسمه اكمل. ولا انا عرفت هو اسمه اكمل وخلاص. قال لك اسمه اكمل يا عم خليها اكمل. يقول لك الارجينين ترانسامينيز وراه كدني. ولكن ميثايل ترانسفيريز وراه ايه؟ ليفر. يبقى الارجينين ترانسامينيز في الكدني. ميثايل ترانسفيريز ايه؟ في الليفر. مين بينزل في اليورين؟ الكرياتين ولا كرياتين؟ كرياتين. هل ينفع كرياتين ينزل في اليورين؟ لكن بينزل بفري سمول اماونت. الاماونت اوف الكرياتين يزيد في اليورين ويبقى عندي ديزيز اسمه كرياتينوريا. امتى؟ لو في ماسل اتروفي. اسمها عن ديزيز اسمه مايلفينيا جريفيس. وقتها الماسل بيحصل لها اتروفي فالكرياتين اللي فيها ينزل في اليورين. كمان لو في فيتامين اي ديفيشنسي. فيتامين اي ديفيشنسي برضه بيعمل كرياتينوريا. دكاتره بكره الساعه 12 عملي لحد الساعه 1:30 ان شاء الله هنخلص الشابتر ده بينا فيه حاجه صغيره ونبدا هيم ميتابوليزم ان شاء الله. بكره الساعه 12 العملي الساعه 12.